راني مع préparateur mental. بالك نقدر نقول لك هي الحاجة الاساسية في الالعاب. تسمى عندنا des séances chaque 2 jours، عندنا une séance مع الدكتور لازم نديروها ونكونوا جاهزين mentalement ان شاء الله. شوفي، الله يبارك، كيف شفتي البلاد من قبل. ان شاء الله. درك هذه المرة، هذه الفرصه، هذه الاولمبياد هذاك، وعلى بالك باللي كاع الجمهور يحبك. ان شاء الله. وكاع الشعب يستعرف بالجهود اللي قمتي بهم، راكي جاهزه. ان شاء الله. على بالك والله نحن الشهداء عندك العلامة كيما شفيتي في وهران. ان شاء الله. 1 2 3، viva l'Algérie! يعطيك الصحة على هذه الزيارة.